حبيبنا منا تبع معايا مليح، انا شفتك قبيل ندرس فيك. راح على بالك هي في علم النفس يقول كاين 3 points هنا وكاين 3 points هنا. هذو les points كي نتوشيه هنا كيما هكذا، donc واش راك شويه؟ Très bien. ندير هكذا، نحي لك واحد الحاجه تقعد هنا في يدي. اهدر، شو اهدر، impossible. سميها في علم النفس هي psychiquement برك. درك انا هضرت psychiquement كان. انا سقسي اسامه، انا اسمح لي اسامه. سقسي اخويا. واش صرا لك؟ واش لا. صرا لا. لك؟ لافو، لا لا لافو، ما كاعش الحمان. واش صرا لك يا؟ ما باليش توشاني هنا، ما فهمت والو، ما قدرتش نهضر معاه، قال لي هضر عاد. سي تهضر انت. شاد. والو، c'est psychiquement برك درت. قال لك الصون، قال لك الصون. نحيتك. هاد الناس اللي يحبوك. Bon، كان nouvelle chanson تخرج هاد la semaine، كتبها لنا الشيخ بلال موفق، نحييه بالمناسبه، اسمها راه الويفي حبايب اللي كاع الناس ما يقارعوا فيها وكاع. وكاين nouvel album ثاني ان شاء الله رانا نوجدوا فيه les paroles حمادي، سيد احمد طهاري، اسامه ثاني خونا، وانا متعاونين عليه وكاع. هما بزاف نادر اللي اتهموكم، يقول لك الاغاني راكم تغنوا اغاني هابطه من الذوق العام. علاش ما تحاولوش تسيو باش تربي الناس؟ هي رانا معاها، هي رانا معاها غير بشويه توفيق خويا، رانا معاها غير بشويه وننقوا في les sujets تاعنا، parce que النهار الاول واحد النهار اللي بدا ما بداش direct، والواحد رو باش ينقي ما نجمش ينقي direct، tu vois، فاهم؟ انا مع غير حبه حبه، خدمنا sujet تاع اليتامى، خدمنا sujet تاع الميمه. توافق على ذاك خدمنا صوالح. الطبقه هذيك توافق عليها ومن بعد. تراك تهضر درك. والله العظيم. وين راح لك الصوت؟ توفيق يلعب لك لعبه ولا يلعب الخوف؟ انا نلعب له لعبه. عندك. خير. لا لا، راح ندير معاه حاجه. شاب نذير انا نحبه بزاف. الله يحفظك. ونسمع له مليح. درك عطيني تشوف. جات تورتك، لعب لا حمد la voix. شوف. وشنو la voix نسحقوها من لا، حياة. لا، لا لا، la voix يزحفوا علينا. شوف، انا درك كي نبدا نخدم معاه شويه سكات برك، parce que راح نركز معاه برك. عندنا لهنا toujours نحس مع قلبك هكذا. شوف معايا مليح، شوف مع صباعي، ما تشوف حتى واحد، تسمع لي غير لي انا. شوف مع صباعك، شوف مع صباعك، شوف، تريحي بها. اسمع. شوف، احسب حتى ال20 ونوض، واحسب في قلبك حتى ال20 ونوض. روابيه بس caméra cachée هذه. Officiel caméra cachée. نذير. راني توفيق. وين راك نادر؟ راني توفيق، راني توفيق. هذا واش complicité، والله جبناك، les fans تاعك حبوك تكون معنا. انا جبناك. بدي نقص من ال rideau ونروح. اصبر صاحبي. يا خويا يعطيك الصحة، ما حسيت والو. كنت فوق في كراج شنو ندير؟ والو، parce que قريب فطنت في الطريق. قريب في الطريق وعاودت سويت رقدت. والله. شوية ما قلعتهاش قلتي؟ اعطي شوية معاه. لا ما يقلعش قصدي كيفاش. والله يعطيكم الصحة، والله شنو هذا؟ على بالك؟ والله ما على بالي. بهضر معاك. قول له تاعك، قول له. تاعك الجمهور. تفوت في رمضان، صح. صحابكم وكاين جديد ان شاء الله اللي فات ونقول لكم يعطيكم الصحة وميرسي. انتوما ضحكتوا معنا شوية. خونا شاشة كاع تاعنا كاع l'équipe، الله يعطيكم الصحة و ça fait grand plaisir. انتم ضحكتوا معنا شويه، نقول لكم روحوا درك تصليوا التراويح وما ترقدوش. الله يحفظكم. concentrez ممليح باش تخشعوا في الصلاه. تعطيكم الصحه، كونوا على خير. يعطيكم الصحة، bye bye. يعطيكم الصحة، وإن شاء الله تشوفوا نادر معنا في البرامج القادمة إن شاء الله. ان شاء الله. مزيان ما قلناش حاجة ماشي شابة.